Chers étudiants, chères étudiantes, bonjour et bienvenue sur votre chaîne Brain Karaiko, la première canal qui vous accompagne vers le succès, la réussite. Alors, مرحبا بكم طلبة الأعزاء وكاع المتتبعين ديال القناة Brain Karaiko. كنرحب بكم مرة أخرى في هذا الفيديو اللي إن شاء الله لو سوجي ديالها غادي يكون سبيسيال واللي غادي تشوفوه بعد قليل. Très bien, donc اللي مازال مشترك في القناة يمشي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلو كل جديد. Alors la vidéo ديال aujourd'hui غادي تكون على واحد لو سوجي اللي كنشوفو يعني عنده اسي دامبورطونس واللي غادي يعاون الطالب في لو كارير ديالو اكاديميك وتا في لو كارير ديالو بروفيسيونيل. Alors la vidéo d'aujourd'hui غادي تكون autour ديال واحد لا شانس كتعطيها l'ambassadeur américain عطاتها السفارة الأمريكية هو لانونس ديالهم. دونك سي واحد لوبورتونيتي ديال الانترنشيب اند ايكونوميك ديفلوبمنت. دونك الناس اللي غادي يمشيو يتقيدوا في هذا السيمينار دونك يقدر يكون مازال ما حسموا فيه واش غادي يكون ا ديستانس ولا غادي يكون يعني حضوري او واش غادي يكون حضوري سميتو يكون بريزونسيال او لا ا ديستانس. دونك هذا لو سيمينار غادي يكون كتنظمو السفارة الأمريكية بشراكة مع هذه المؤسسة Study of America the United States Study of the United States. دونك هذا غادي يكون واحد ان سيمينار على الانتربرينورشيب and economic development. Donc, je vais l'annonce. You have only 3 weeks left to submit your application if you are motivated undergraduate student, fluent in English with leadership potential and interest in entrepreneurship and economic development. Don't miss the opportunity to participate in our SUSI on entrepreneurship and economic development program. Follow the link to check the eligibility criteria and submit your application. The deadline is December 12, 2021. SUSI on entrepreneurship and economic development. دونك هو لا تراديكسيون هي لا تراديكسيون ديالها بالنسبه للناس اللي ما كيفهموش بزاف في الانجليزيه واللي صراحه هاد الانجليزيه اللي غادي تشكل واحد الفريق مهم في هذا لو سيمينار بالضبط. دونك قالوا لنا لديك 3 أسابيع فقط لتقديم طلبك. قال لك si vous êtes un étudiant في l'université, vous êtes passionné, vous avez des compétences, عندك مهارات جيدة في اللغة الإنجليزية. يعني اللغة الإنجليزية كما كتشوفوا سي ان كريتير يعني دامبورطونس ايسي عطاوه واحد الأهمية كبيرة حيت ما يمكنش راه ايفيدامون راه ما يمكنش انك تمشي لان غران سيمينار اللي نظماتو الامباسادي اوف امريكا يعني السفارة الأمريكية وغادي يكون على واحد لو دومين اللي هو سونسيبل اللي عامر بزاف ديال لي مو تكنيك عامر بزاف ديال سميتو ما تكونش انت يعني عندك ان نيفو اللي هو نقدر نقولوا ان نيفو موديست في لونجلي. تري بيان دونك خاصك تطور الانجليزيه ديالك كوم سا ملي يكونوا دي سيمينار دي اوبورتونيتي باش ما يكونش عندك مشكل. تري بيان دونك قالوا لك لا تفوت فرصه المشاركه في برنامج سويسي حول رياده الاعمال والتنميه الاقتصاديه. اتبع الرابط للتحقق من المعايير الاهليه وارسل طلبك. دونك تري بيان دونك هو لانونس غادي تدخلوا من هذا لو سيت او لا. دونك لو سيت غادي نحطوا لكم في لا بار ديال لا ديسكريبسيون او لا تقدر تلقاوه في اليو اس امباسادي موروكو ولا باج ديالهم فيسبوك او لا تقدر تلقاوه في لو سيت ويب ديالهم. دونك فين ما مشيتي غادي تلقى هذا لو سيت غادي تكليكي عليه. تري بيان دونك ملي كنكليكيو على هذا لو سيت كنقراو هاد المعلومات كاملين. دونك the US Embassy in Morocco is pleased to announce the call for application for the 2022 study of the US Institute for Student Leaders in Entrepreneurship and Economic Development. دونك قالوا لك بان السفاره الامريكيه غتقدم باش تعلن على واحد لو كونكور ديال الناس اللي كيهتموا بهذا الدومين ديال الانتربرينورشيب وعندهم مهارات في الليدرشيب وبغاو يطوروها
دونك الامباسادي اوف امريكا غادي تعطيهم فرصه يعيشوا هذا الدور ديال انك تكون اونتربرونور وتطور وتطور لي كومبيتونس ديال الليدرشيب ديالك وتكون جزء من دي ورك شوب اللي غادي يكونوا على الايكونوميك ديفلوبمنت. très bien. Donc the 5-week programs will take place at the University of Massachusetts in Amherst. دونك قالوا لك لان الخمس ايام او الخمس الاسابيع يعني لي 5 سيمين ديال لو بروغرام va durer à peu près de 5 semaines. غادي يكونوا فيه 5 ديال السيمانات دونك تقريبا شهر وسيمانه. très bien. شهر واسبوعين. will take place at the University of Massachusetts in Amherst. Exact dates will be communicated at the time of selection. دونك لا دات غادي تكون في لا دات ديال هاد السيمينار غادي تكون في التوقيت ديال يعني ابري لا سيليكسيون ديال الناس اللي غادي يدوزو في هاد الكونكور ديال لا سيليكسيون. should health safety in travel condition يعني خص هاد لي كريتير يكونوا زعما كونتوني في سميتو في الدوسي ديالك اللي غادي تقدمو يعني تكون لا هيلث ديالك تكون مزيانه يعني لا سيفتي ديالك. travel conditions continue to pose significant challenges. The program will pivot to modified virtual format. Yes. The application deadline is Sunday, December 12, 2021. دونك هاد لابيل غادي يتسالى نهار لحد في 12 2021. دونك مبقاش الوقت بزاف دونك بقى تقريبا ابوبخي دو 3 سيمين ابوبخي دو 3 سيمين دونك بقات 3 ديال السيمانات. très bien. alors هذا هو البروغرام ديسكريبشنز. البروغرام ديسكريبشنز كيعطيو لكم فيه يعني داكشي اللي غادي يكون في هذا لو سيمينار كيفاش غادي يكون كيفاش اكسيتيرا. très bien. كيعطيوكم كاع المعلومات عليه. دونك اجيو دابا نشوفوا هذا تقراوه من بعد. دونك اجيو نشوفوا دابا لي كاليفيكاسيون او لي كونديسيون ديال كونديداتور. اولا تكون بي بروفيشنت ان انجلش يعني تكون عندك الانجليزي ديالك مزيان اللغه المستوى ديالك في الانجليزي يكون مزيان. be interested in the topics of entrepreneurship and economic development يعني انك تكون مهتم بالانتربرونيا تكون مهتم بالايكونوميك ديفلوبمنت يعني تكون مهتم بالديفلوبمون ايكونوميك tout ce qui est relatif à l'entrepreneuriat tout ce qui est relatif à la leadership tout ce qui est relatif يعني لهاد لي دومين اللي قالوا لك هنايا. be between 18 and 25 years of age يعني تكون لاج ديالك كومبري entre 18 ans et 25 ans يعني ما تفوتش ما ديباسيش 25 ans. très bien. have at least one semester left of their upgraduate studies يعني يكون عندك واحد السيمستر ديالك يعني يكون مزيان في هذا الشيء اللي متعلق بالانتربرونيا والايكونومي. and be committed to returning to their home university following completion of the program. très bien. demonstrate strong leadership qualities and potential in their university and community activities. دونك خصك عاوتاني كما قالوا لك راه باغمي لي باز اللي كيشوفوهم يعني ملي غادي تمشي انت مثلا دوز الكونكور ديال لا سيليكسيون كو سو غادي دوزو اون لين اولا هكا يعني بريزونسيال عند لي جوري ديال لامباسادي اولا عند لي جوري ديال لامباسادور في السفاره لي جوري ديالهم دونك غادي يشوفوا غادي يركزوا على هاد الكاركتير ديال لو ليدرشيب حيت هما بزاف على الانترناسيونال ملي كتبغي مثلا تدفع لواحد المنحه اولا واحد البورس اولا شي حاجه اي حاجه بغيتي ديرها على الانترناسيونال ما سانتيريس با بزاف لو كوتي تيوريك فيك لي نوت داكشي مي سانتيريس لو كوتي هيومان فيك ولا ليدرشيب ديالك كيقول لك بزاف كيقلبوا على الشهاده ديال التطوع ديالك اش كدير لي زاكتيفيتي ديالك دونك كيتوشيو بزاف لو كوتي هيومان دونك هادشي اللي بغاو هما ماشي اما داكشي لو كوتي تيوريك تكنيك كتعرف داكشي كامل غادي يوريوه لك وغادي يعلموه لك هما. خير. So indicate a serious interest in learning about the United States. خصك عاوتاني تعطيهم واحد الشغف وواحد الطموح يعني تبين لهم بلي انك راه بغيتي تقرا فعلا على هاد about United States economy تقرا على الايكونومي ديال الامريك ديال لي يونايتد ستيت وتقرا على البيهيفيورز ديالهم وتقرا دونك انك تكون انتريسي باغ لا كولتور ديالهم. خير. ثم have assassinate high level of academic achievement يعني يكون عندك الاكاديميك achievement ديالك يكون الدوسي ديالك مزيان في لي نوت وفي المسائل ديالك يكونوا ماذا as indicated by grades awards يعني يكون عندك الجريدز ديالك فين وصلتي لي نيفو اللي وصلتي لهم الاوردز الجوائز ديالك
and teacher recommendation ويكون عندك لي ريكومونداسيون ديال لي بروف اللي قريتي عندهم تري بيان. وهذه المساله مهمه بالنسبه للناس مثلا اللي كيبغيو يدفعوا لي زونيفرسيتي على برا كيقولوا لك recommendation letters يعني لا ليتر دو ريكومونداسيون. دونك مثلا انت كتكون كتقرا عند واحد البروف، كتكون العلاقه ديالك به مزيانه، كتقرا عنده، كتشارك، كتجيب دي بون نوت، الوغ فما فيها باس في الاخر ديال السيمستر ولا في الاخر ديال السيمستر الا ما بقيتيش غادي تقرا عنده، تمشي عنده تقول ليه مسيو راه جو في واحد لا ليتر دو ريكومونداسيون كوم سا غادي زعما واحد بغيت واحد لو تيمونياج ديال انني كنت اكتيف عندك وكنقرا وكنت موجود اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ça va justement ça va vraiment vous donner une valeur que ce soit في لو سي في ديالك او لا في لي دوسيي ديالك مثلا الا بغيتي تمشي تقرا على برا ولا شي حاجه بخير. دونك demonstrate commitment to the community and exterior university activities يعني تكون كتبارتيسيبي بزاف ديال لي اكتيفيتي يونيفرسيتي اللي كيداروا في سميتو. المهم هذا الشيء ماشي كلشي ضروري يكون فيك تري امبورطون، مي هادو هما كاين لي كريتير دو سبيسيفيكاسيون. كل ما كانوا فيك هادو كل ما كتكون يعني هذاك لو دوغري ديال او هذاك لو تو شونس ديالك كيكون مرتفع. دونك كل ما مثلا كتجمع بين هادو كل ما كيرتفع هذاك لو تو ديالك مثلا من 50% ل 80% 90% انك تقبل تسيليكسيونا في هاد لابليكاسيون ولا في هاد لو كونكور. تري بيان. Have a little or no prior study or travel experience in United States or outside of Morocco. هذا ماشي بالضروره، ما سي با ان كريتير اللي زعما انك ضروري تكون قريتي شي بلاصه في كو سوا في ميريكان ولا على برا، سي با ان كريتير. مي راه كيعتمدوا هما باش يشوفوا واش انت كابابل، واش زافي ديجا شفتي عندك داك الشيء ديال القرايه، السيستيم ديال القرايه على برا، شفتي على سميتو. دونك سي با لا بين تكون مثلا سافرتي على برا ولا قريتي فيها، جوستومون انك تكون على اطلاع على داك الشيء، تكون يعني ديما اجور وتعرف كيفاش كيداروا الامور تما. تري بيان. دونك قال لك هنايا if the program is concluded in person be comfortable with campus life, prepared to share living accommodations and able to adjust to cultural and social practice. Très bien. Donc, how to apply? Complete the submit on your submit your online application in English. Donc, غادي تصيفطوا لهم باللغة الإنجليزية through this online platform. Donc, غادي تصيفطوا من هاد لا بلاتفورم أو لا غادي تمشي جوستومون تكليكي على apply apply باغ اكزومبل. دونك غادي تصيفطوا من هاد الابلاي. دونك غادي تمشي غادي تعمر هاد كاع هاد لي لاكون اللي خاويين، يعني هاد الكيوبس اللي خاويين غادي تعمرهم. غادي تعمر باغ اكزومبل الفيرست نيم اكزاكتلي تابي اون باسبورت، يعني هذاك لو نون اللي عندك في الباسبور، يعني هذا الفيرست نيم، لاست نيم يعني لو نون لو برينون، الجندر يعني الجنس ديالك واش ميل ولا فيميل، ثم الايدج ديالك غادي دير دايت اوف بيرث اكزاكتلي ابل الباسبور. دونك غتعمر غتشوف غتهز مثلا الباسبور ديالك او لا كارت ناسيونال الا مازال ما كانش عندك الباسبور. دونك الا ما كانش مازال عندك الباسبور وبغيتي تقادو في هذوك 3 ايام او 4 ايام او في هذاك لا بيريود اللي عطاو لك مثلا وكنتي انتريسي بهذا الشيء، غتهز لا كارت ناسيونال ديالك وتعمر هاد لو دوكيمون. تري بيان. دونك جو بونس كو كاع الا ما مشيتيش، الا ما جاتك ما سعفتكش الفرصه هاد العام، جو بونس كو كل عام وقيلا كيدار هاد كدار هاد يعني هاد لابيل هاد الانيسياتيف. تري بيان. دونك ما عرفتش واش كل عام كيدار، مي الا كانت شي حاجه غادي نخبركم بها من بعد. المهم تكونوا او موان عارفين على هذا. ومثلا الواحد الا بغى يمشي راه il est libre و je vous encourage، يعني كنencourageيكم باش تمشيو باش تكتشفوا هاد لو نوفو موند، خصوصا الا كان عندك ما تعطي في هاد لو دومين ديال البيزنس، لو دومين ديال الانفستيسمون ديال الانتربرينورشيب. يس. سو دونك كيما قلنا هذا بيرث سيتي المكان اللي تزاديتي فيه، البيرث كانتري البلد ديالك سيتيزنشيب الجنسيه ديالك، كانتري اوف ريزيدنسي يعني البلد فاش سميتو فاش ساكن نتا، الكانتري يعني ديال موروكو هنايا. دونك الميديكال فيزيكال ديوتي اور بيرسونال انك غدير داكشي اللي متعلق بالصحه ديالك، ياك ما عندك شي مرضى، ياك ما عندك شي حاجه اللي هي طبيه غادي تكتبها هنايا، ولا تقدر كاع تحط شي حاجه سميتو شي مثلا شي سيرتيفيكا ميديكال ديالك هنايا ولا. دونك المهم ليسونسيال سي كو انه تحط لا سيتوياسيون ديالك باش يكونوا عارفين باش ما طيحش شي حاجه ولا في شي مشكل. تري بيان. دونك من بعد غادي دير بوست كود. دونك غادي تقلب عليه في البوست كود ديالك ديال سميتو، غادي تقلب عليه في جوجل، يعني سير غادي تكتب البوست كود ديالك ديال البلاصه اللي ساكن فيها، ثم الكيورنت سيتي ديالك، كيورنت كونتري، ثم غادي تكتب الايميل ديالك،
الفون ديالك الايميل، يعني الجيميل ديال الايميل ديالك باردون. ثم تكتب الفون ديالك، النمرة ديال التليفون، البارنت او ليجل جارديان نيم، غتكتب السمية ديال الباك ولا السمية ديال ولي الامر ديالك، بارنت ليجل جارديان تليفون ان ايميل، يعني غادي تكتب الايميل ديال ولي الامر ديالك اولا الوالد ديالك، المهم اللي مسؤول عليك. وغادي تكتب الايميل ديالو. education academic، يعني ليدوكاسيون ديالك اش قريتي وشنو ما قريتيش. education year in school first المهم هما كيعطيوك دابا هنا كيعطيوك لي انستركسيون، يعني اللي غادي تتبع، التعليمات اللي غادي تتبع. كل غير راه فيها كيفاش سميتو تقاد المسائل ديالك. دونك education expected guardian give exact date month and year etc. تما كتجي المهم في كل غير كيما قلت لكم راه كيعطيوك ليكزومبل وكيفاش غادي تعمر المسائل ديالك. هنا education، هنا غادي تحط الوورس ديالك والفيشي ديالك، يعني مثلا عندك لي باك غتحط هنا مثلا الباك ديالك لي غولفي دو نوت، مثلا داكشي اللي هذوك يعني هذوك الجوائز اللي مثلا اللي كتحصل عليهم اكسيتيرا. دونك كتحط هنايا تو سكي ريلاتيف على لو كورسوس اكاديميك ديالك، كتحط مثلا الباك، لا ليسونس، لو ماستر، مثلا كتحط لو دوبل، لا ليسونس، لو ماستر ولا الدكتوراه، اي حاجه عندك كتحطها تري بيان. ثم publication related to institute team، ثم كتبع حتى هنا هادي اكسيتيرا باش تعمر هاد الكيب. صافي من بعد ما كتحط لهم ايغالمون لو سي في ديالك. عندك تنسى لو سي في ديالك كتحط هنا، كتطلع هنا كدير شويه لوفيسيو كتحط لو سي في ديالك. ثم البيرسونال ايساي كتكتبوا هنا البيرسونال ايساي ديالك، يعني كتعمر يعني كل حاجه كما قلت لكم راه كتعطى لك سميتو ديالك، كتعطى لك لي انستركسيون اللي غادي تتبع. ومن بعد ما غادي تعمر هاد الكيبس كاملين غادي تكليك على سابميت ابليكيشن، وهاد الابليكاسيون غادي تصيفط ليهم يعني. وتاكد من انك ما خليتيش حتى شي حاجه باش يكون كلشي داكشي ديالك اكزاكت، وكاع المعلومات ديالك يكونوا هما هادوك. وغادي نصيفط داك لابليكاسيون للناس اللي مسؤولين اللي غادي يديروا ليه لو تريتمون، ومن بعد غادي يعيطوا ليك كو سوا باغ ايميل اولا باغ تليفون على حسب داكشي اللي عطيتي لهم. وان شاء الله جبت يسير وتقبل ويعني وتحقق داكشي اللي كتمناه. دونك لا فيديو ديال اوجوردي كانت هكا، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. n'hésitez pas pardon de poser vos idées et de poser vos questions. يعني غادي نخلي لكم في الرابط لو نيميرو واتساب ديال لا كوميونيتي بغيت نقرايكو، ولا غادي نحط لكم ايغالمون لي باج، لي ليان دي باج فيسبوك و سميتو. دونك c'est ça, la vidéo est terminée. À la prochaine rendez-vous, Inch'Allah. Je vous remercie infiniment pour vos supports et pour التشجيعات ديالكم. Donc au revoir.